كي موراها direct على l'autoroute. واش قلتي فيها؟ مازال ما فهمتش باللي انا وحدي في الميدان، ما كاش مني زوج. نجيب لك الزرنه، نجيب لك الطبول. ما فيهاش. نجيب لك كبش فيها القرون والحنه. ما فيهاش. نجيب لك طبق فيها البيض، واش رايك؟ ما فيهاش. قلت حاجه، راهم دايرينها كحلة مور ظهرك. وين؟ على بالك راهم يحفروا لك. وين؟ ليك، وانا دوك نخمم شوي. كريمه، روحي لهنا، مور ظهري. كريمه. واش خديجة؟ اقول بحروا في البالو، ديروا ال réunion بلا بيا. شكون خلق هدايا؟ هذا شبح القعدة تاع الشركه، هذا سمو majordome. ما كان نشبح القعدة، نشبح السفرة. نقدم لك نفسي، عبد القادر الفرتاكي، مدير نص الشركه، شريك اليمين ودراعه اليمين. زيد تا شكون؟ هيا اطلع اطلع ويستنى فيك امين. روح اطلع اطلع، روح بهدلتني، روح. الفيسة مانيش نبكي خاطر ما يحبنيش ولا وحب يهدمنا، راني نبكي خاطر يكرهني. كنت حاسبة يحبني لو كان فتيتها، بصح ننسى بلي انا فرتكية هو. هو واش؟ ما باتليش. خلينا نطيمو، هو والو، la preuve المرا طلقاتو ودات له كلش. الفرتاكي ولا يحكم في الشركة تاعو، كاش ما بقى طيمو. خي شفتيه هو يعني زعما حاسب روحو يعيي، بالك يحبك صح وما واش حاب يبين لك باش ما يخسركش. زعما؟ قادر. بصح علاه ما قلتيها ليش هذه من الاول، من البداية؟ قعدت هنا سبحان الله عمرتيني كاع عروقه. صح، ممكن خمتهاش صح، parce que الرجال يحبوا اللي تجرهم. زي فهمتي. ايه زعما كي شغل دوكا شغلت بنت لو شغلت مديره، زعما طلع المستوى. ايه راح، سمحي لي شمختي كاع الخنان. كي الحساب صاحبتي، المهم ما تبكيش يعيشك. لا لا خلاص، c'est bon. C'est la وين. La proposition a été acceptée, خص غير la signature. صح. مدام خديجة، شكون الواعر دوك؟ شكون الواعر؟ دوك خلصت عليها مع مدام خديجة، خلاص دوك وليتي has-been، لازم تكوني في musée، في musée مدام خديجة. دوك يزعف عليا مسي امين. من يدك؟ لا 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 لا، واش حبيت تسمى نقول، فرحت بزاف كي ربحناهم، فهمتنا؟ واش نقول لك، واش شافيه، parce que على بالكم الفرتكيه كي تخلوا لهم شوية هكا liberté تولي تهدر normal مع les clients وطامبوني. واش الفرتكية مازالها؟ انا نروح شافيه. وش بيك يا طفله؟ كيف واش بيا؟ كي تشوفي فيا نتف في شعري ولا اللي نمشي في السواهي بواهي تواهي برا بالحفا. هذا اللبس جابتها لي خطرة تينا مدام خديجه، ما لقيتش المناسبة باش نلبسو، لبسته اليوم. باش كنت زعما تقولي وقتاش بنتي تولي كيما المديرة تاع المسلسلات تاع التراكا. إيه، هذا ال talon زيدي شوية تاعك اللي تجيبيها على نيفك. او لا لا، اختار عليك، عندي كهرباء، طروبي بالتونسيه، عربية بالمصريه، وكروسه بالدرجة، عندها تشك على الفان، ما نمشي ما نميل ما نطيح. قولي لي بنتي. اه. انا ما تبدليش هذيك الطوموبيل، والله تقول خدموها عند ال mécanicien تاع المنتوري ياه. وزيد انت مديره، كي يشوفوك بها يحقروك. ابا كنت جات لي يا بابا فرتك، واش نسموها؟ ها. سموها ابو العيول، الناس تموت على قرعيتها. انا نشري طروبيل انا جديدة مهبوله باش تولي الطلبة هنايا داير عليها قتله. قالت لك ما عطيها شوية زيت، قالت لك ما لا لا عطيها شوية فلفل كحل، لا لا غلطت باش تقول لك فلفل كحل، قالت لك الملح، لا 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 لا, لا خويا باش تتخلط بين البنكه وسوق الفلاح. مانيش مريضه، خلونا بعقلكم ننفيستو نخدمو نشري لكم فيلا. شوفوا نقول لكم حاجة، نحكي لكم عليها ما حكيت، خليهم بعد. هيا انا نروح، انا ناكل غير العصيده. ها. والبيض. ولا لا، الفوح يفوح، قلت لك عندي موعد. حوجي هذو شكون ياكلهم؟ الحمد لله، هذيك الصحة عم عمر، بارك الله فيك، هيا مع السلامة. هاتي موسى. هاي مات مولود، جات زوج بيض نزيد وقالت ماركي عليهم. انا مانيش بيان، قلت لك. لا لا، هكا ماكش تبيع زعما. لا لا. زوج تاع 5 دينار، لا حتى تقلي مولود هذيا ولا ترمدوا في الفرينة وزعما تيك ديروا بانيه. على حسب شو كنت قاعد تاع 20 30 تاع 20. كل هذا كاع. إيه. شنو نقول لك عمي عمار، تستنى فيها نخلصك. سقسيها هي. يخلصك ربي ان شاء الله في الجنه، جنة الفردوس ان شاء الله عمي عمار. ابي توا في عمرك يا عمي عمار. هاي مع السلامه. édition نجوم فرتاكة تقدم شاف حسين الكبير، فرتاكة 59، c'est-à-dire الماكلة والتشناف. قول ويلي ويلي. بسم الله. شوف علي نلحقوا بالخفه اللي قلت لك، قسما بالله غير نحو تشقفن عن روحه. تحبي العن عندي على بالي. اولتها هذيك بكري كنت صغيرة، دوكا كبرت ونضجت. ثانيتها انت ما تعرفش تسوق عبد القادر، ما تعرفش تسوق في المدينه، حبيت تلصقني في حال. يا ودي ال remorque وصلنا في الدخلة تاع فرتاكه، واش بيك يا ودي؟ نروحوا في العلالي، لالي لالي مش حلالي، لالي لالي يما ليل. لالي لالي يا لا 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 لا، ما تمسخرش بيا. لا لا، وين تركبني في العلالي وانا اللي لابسه talon؟ وين راك حابني نلحق؟ لا لا خويا بارك الله فيك، وروح عبد القادر دوك نبدا ترون عليك. خير. راني مغبون، يما راهي مريضة، إلا كاين كيف عاونيني كي وجهك وجه الخير إن شاء الله. مش دوكا نقول لك غلطنا mais ما عنديش الصرف. يا عندي pistache، تاكل pistache؟ راني فرماش يا أختي، خالي كيش pistache أنا. معليش هرسو كله، شراك رانا شاف كاع، خاصك شوية بروتينات. أختي اللي يكذب ربي يعلقو مش فارتيه منا، قولي لي ما نمدلكش وخلاص. قول فقت لا باش عندي 50,000 ورقة، كيف عندي دوكا نفتتها نقطعها ونعطيك مرسوم منها. إيه تبكى. الله يرحمك يا يما من ذوك، الله يرحمك. ولا دكتور. كنت حنينة علينا. كيف ودوكا هذه يماك كيف نديرو؟ مليون تكفيها باش تعيش؟ هو ورا اللي يقدر يعيش بمليون. شحال لازم لها باش تبرع؟ شحال؟ بزاف دراهم اختي. عندك كارطة؟ عندي كارطة، ايه. فيها دراهم؟ ايوا فيها دراهم، تخسر عليك، كاين شد كارطة ما فيهاش دراهم، انا مانيش حابة تخلص عليا كيما تاير، نخمم العقوبة. كاينة منا بونكا، تحبي نروحو نجبدو؟ نروحو نجبدو. اولي انا ماذا بيا نجي معاك، وشنو الصباط تاعي ويعض فيا خويا العزيز، شحال تكسر لي ما نقدرش. معليش عطيني الكارطة نروح نجيب ونجي. ايه هكاك على طريقنا نروح نجوزو la mairie، نكتب لك دارنا على اسمك، ولا نقول لك حاجة، نعطيك طروبيتي، نقول لك حاجة. اخي عيطة تشك علبن هايش مايش زبيد زباط راك انا راك ليه وربما اكثر. شعرك يديه الرياح يا خويا. شعرك طويل ولا قصير؟ قصير. طولوا حسرة باش تخرج عليك الطروبي، سبحان الله. هيا امشي عفط عليا كي تشوفيا تشخم لا مخ انايا ما يفهمش هذا الصالح، عيب عليك هكا كبير وجايح تمرض في يماك، تحشمش باش يموحى يماك ما في التسعينات. شو نقول لك محمد؟ معايا؟ يا تقول حقيقة الحقيقة الحقيقة اللي موراها تفنى الدنيا. ايه. حقيقة؟ يمك صح مريضة؟ ولا غير مريض. وحق الرب المعبود. ايه محمود على بالك ولا غير الحالة ما يخش. كون نحطوا اليد في يد ان شاء الله من على عام نوليو نامبورتيو للخارج. نامبورتيو للخارج شابه هذه. شفت الزبائن اللي حق لهم انا واحد ما يقدر يلحق لهم. normal. monsieur بلاصي تلاقي دي في الطوك توك. درنا جولة نووية خليتك تربح. ولا صاحبي. والاخ عندك التوك توك. هاكاش واحد ما عندوش بروكول. والله العظيم. نعاونوا به الناس بشكل. les jeunes ما عندهم حتى خدمة، قلنا نبغى ندعموهم. حنا في وقتنا انا ما لقينا حتى واحد يعاوننا. صح. اسمع دير شي امين انت توك توك من غدوه انا ندعمك. ان شاء الله ان شاء الله. اتفضل. المفيد باش نختموا الجلسة هذه مسيو بلاصي ما راحش نديروا لك حمله برك، راح نديروا لك زوبعة، راح ندير لك تسونامي. هكا تضحك. ما قدرتش ما فقتيلهاش. وشنو؟ هاي ميته بالغيره، ما قبلتي تهضري معايا سعدودي قلت لك هكا. لا لا اختي كاميليا. طيب خلينا منها. بالك عرضك العشاء باش يخطبك. ولا اختي عفيسه تيلي عرضني العشاء حيخطبني، وين حيخطبني؟ كاع الشابات والعذرات والزفطات اللي كاين في الدنيا راح يشوف فيا انا فرتك يوم زعوقه. شنو تعبيها زعما انا ماشي شابه. طيب هاد الزوج يحبوا يتزوجوا يدوا وحده تاع دار. وين تاع دار؟ وين شفتيني تاع دار؟ وين دابا وين شفتينا؟ نبيعوا لهم احنايا الحوت في البحر، نمسخروا بالناس. وانا مازالني نحبه. يا يما العزيزة على نحبو حتهبليني. طيب مازلنا في نحبو، السيد رماك وهو رماوه، خلينا منه يرحم بابك. انا جيت تعبك تقول لي اللقمة كي تطيح من الفم c'est bon ما توليش.